أهلا بيكم معانا النهاردة في تحليلنا العميق لمصدر مهم جدا ومثير للجدل دايما، وهو ملخص كتاب الأب الغني والأب الفقير. الكتاب ده يعني نقدر نقول عمل هزة كده في التفكير المالي الشخصي لناس كتير، ورسائله لسه بتأثر فينا لحد دلوقتي. مهمتنا النهاردة زي ما تعودنا إننا نغوص جوه الملخص ده ونطلع بالزبدة أهم الأفكار والرؤى اللي ممكن تساعدنا نفهم لعبة الفلوس دي أحسن. القصة كلها بتدور حوالين عقليتين عكس بعض تماماً، بيمثلهم شخصيتين رئيسيتين، الأب الغني والأب الفقير. فعلا هي دي بالظبط نقطة البداية، الفرق الشاسع ده. الموضوع مش بس فرق في الدخل، لا خالص، دي فلسفة حياة كاملة. الأب الفقير بيمثل الأمان، السكة التقليدية بتاعت شهادتك ووظيفتك والمرتب الثابت اللي أغلبنا اتربى عليها يعني. الأب الغني بقى على العكس بيمثل عقلية تانية خالص، عقلية المستثمر رائد الأعمال اللي بيشوف الفلوس دي أداة لازم يعرف يشغلها صح. وهنشوف إزاي ده بيأثر على قراراتنا اليومية ومستقبلنا كله. يلا بينا بقى نفصص الموضوع ده أكتر، ونشوف إيه أهم الدروس اللي ممكن ناخدها من تجربة الكاتب مع الأبوين دول. أول حاجة طبعاً واضحة زي الشمس هي المقارنة الصارخة دي بين الاتنين. الأب الفقير اللي هو أبو الكاتب نفسه كان راجل متعلم تعليم عالي وموظف حكومي، بيؤمن جداً بأهمية الوظيفة المستقرة والمرتب الكويس والتأمين والمعاش والكلام ده. نصيحته دايماً كانت ذاكر كويس وهات درجات عشان تلاقي شغلانة أمان في شركة كبيرة. تمام، ودي نقدر نسميها يعني عقلية الأمان أولاً. التركيز كله على إنك تتجنب المخاطرة على قد ما تقدر وتمشي في الطريق المتجرب والمعروف. وده ليه منطق طبعاً، بس الكتاب بيقول إن المنطق ده ليه سقف معين مش بيوصلك بعيد قوي. وهنا بتيجي المقارنة مع الأب الغني، أبو صديق الكاتب. الملخص بيصوره كشخص يمكن تعليمه ما كانش عالي قوي، يعني يقال إنه ما سابش الإعدادية حتى، لكنه عمل ثروة بنفسه. ليه؟ عشان كان بيفكر بطريقة مختلفة تماماً. إن الأهم مش بتاخد كام، الأهم بتعمل إيه بالفلوس دي بعد ما تاخدها. الأهم فلوسك دي بتشتغل عشانك بقوة قد إيه. ومن هنا بندخل في فكرة الذكاء المالي، أو يمكن الأصح نقول الأمية المالية لو الذكاء ده مش موجود. الكتاب بيركز قوي إن فهم الفلوس وإدارتها أهم بكتير من مجرد إنك تجري ورا مرتب أعلى وخلاص. ومن هنا بنوصل لواحدة من أهم أركان الكتاب، النقطة اللي فعلا ممكن تعمل نقلة لو استوعبناها صح، وهي التمييز الواضح قوي بين الأصول أو الأسيتس والخصوم أو اللايبيليتيز. تعريف الأب الغني ليها يعني بسيط لدرجة عبقرية تقريبا. بيقولك الأصل هو أي حاجة بتدخل فلوس في جيبك، والخصم هو أي حاجة بتطلع فلوس من جيبك، بس كده. يعني مش التعريف المحاسبي بتاع الشركات بقى والقوائم المالية وكده، لأ، ده تعريف عملي جدا مبني على اتجاه الفلوس. الأصل بيجيب لك فلوس زيادة زي إيه مثلا؟ هو بيضرب أمثلة كتير صراحة، ممكن تكون أسهم بتديك أرباح أو سندات ليها فوايد، عقار مؤجره وبيجيلك منه إيجار شهري بعد المصاريف طبعا، مشروعك الخاص اللي بيكبر وبيحقق دخل زيادة، حتى ممكن حقوق ملكية فكرية لكتاب مثلا بتجيب لك فلوس. أي حاجة شغالة بتجيب لك فلوس سواء نايم أو صاحي. تمام. وفي المقابل بقى الخصوم، اللي هي بتعمل العكس، بتسحب فلوس من جيبك على طول، زي قسط العربية اللي قيمتها عمالة تقل، أو القروض الشخصية اللي واخدها عشان حاجات مش ضرورية، مصاريف الكريدت كارد العالية. أي التزامات بتاكل من فلوسك. وهنا بقى بتيجي الحتة اللي ممكن تصدم ناس كتير. بالظبط، الصدمة دي بتيجي لما نطبق التعريف البسيط ده على حاجات كنا طول عمرنا فاكرينها أصول. الكتاب بيركز قوي على مثال بيت العيلة، البيت اللي ساكنين فيه. معظم الناس بتعتبر إن بيتها ده هو أكبر وأهم أصل عندها، لكن بمنطق الأب الغني الواضح ده، لو البيت ده أنت عايش فيه يبقى هو خصم مش أصل. إزاي بقى؟ استنى بس، ما هو البيت ده ملكي وفي الآخر ليه قيمة. دي الحتة اللي ممكن تلخبط شوية. تمام، هو ليه قيمة طبعا، لكن حسب تعريف تدفق النقد. البيت اللي أنت ساكن فيه بيطلع منك فلوس باستمرار، بتدفع صيانة، فواتير كهرباء ومية وغاز، ضرايب عقارية كل سنة، ولو شريب قسط يبقى فيه أقساط وفوايد بتدفعها لسنين. يعني هو مش بيدخل فلوس في جيبك كل شهر، بالعكس. الأب الغني مش بيقولك ما تشتريش بيت، بس بيقولك لازم تكون فاهم هو بيتصنف إيه في ميزانيتك، وما تعتبروش استثمار إلا لو هو بيجيب لك عائد إيجار مثلا، يعني مؤجره الحبد. يعني النقلة الذهنية هنا هي في التركيز،
الأب الغني بيقول إن الأغنياء بيركزوا دايماً على بناء عمود الأصول ده، يشتروا أو يخلقوا أصول جديدة تخلي فلوسهم تجيب فلوس أكتر، في حين إن الطبقة المتوسطة والفقيرة ممكن من غير وعي يضيعوا حياتهم بيشتروا خصوم وهم فاكرينها دليل نجاح أو حتى أصول، زي عربية فخمة بالقسط أو بيت أكبر من اللي محتاجينه بقرض كبير قوي. وده بيوصلنا للفكرة الأعمق ورا القصة دي كلها. الأب الفقير بيمثل شعار اشتغل بجد عشان الفلوس. الحياة عنده سباق عشان تلاقي وظيفة أحسن ومرتب أعلى. الأب الغني لأ، شعاره خلي الفلوس تشتغل بجد عشانك. الهدف مش بس إنك تشتغل، الهدف إنك تبني زي جيش صغير كده من الأصول. هو كمان بيشتغل عشانك 24 ساعة في اليوم. وده طبعا محتاج تغيير كبير قوي في التفكير. لازم تتحول من عقلية الموظف اللي بيستنى المرتب لعقلية المستثمر وصاحب رأس المال، حتى لو هتبدأ بحاجات صغيرة خالص. بس التحول ده أكيد مش سهل، وهنا الكتاب بيتكلم عن دور العواطف في قراراتنا المالية، بالذات الخوف والجشع. إزاي دول بيأثروا علينا؟ بيأثروا بشكل كبير جدا بصراحة. الخوف يعني الخوف من الفقر، الخوف إنك ما تعرفش تدفع الفواتير، الخوف إنك تخسر وظيفتك. ده بيخلي ناس كتير تفضل ماسكة في وظايف ممكن تكون مش بتحبها أصلا، أو مش بتتعلم فيها حاجة جديدة، بس عشان الأمان بتاع المرتب الثابت ده. الخوف بيخليهم يتجنبوا أي مخاطرة حتى لو محسوبة، ممكن تفتح لهم فرص تانية خالص. وعلى الناحية التانية الجشع. مش لازم الجشع بمعنى وحش قوي، بس الرغبة الطبيعية إن حياتنا تبقى أحسن، نمتلك حاجات أكتر. المشكلة هنا بتحصل إزاي؟ المشكلة بتحصل لما الرغبة دي تترجم لتصرفات مالية غلط. كتير قوي أول ما دخلهم يزيد شوية، بدل ما ياخدوا الزيادة دي يبنوا بيها أصول، لأ، بيزودوا مصاريفهم بنفس القدر أو يمكن أكتر كمان. يشتروا عربية أكبر، بيت أوسع، يسافروا أكتر، يستهلكوا بشكل عام أكتر. فبيقعوا في اللي الكتاب سماه سباق الفئران أو الرات ريس. يفضلوا يجروا في دايرة مقفولة، يشتغلوا أكتر عشان يكسبوا أكتر، فيصرفوا أكتر، فيحتاجوا يشتغلوا أكتر وأكتر عشان يغطوا المصاريف الزيادة دي. وهكذا. دايرة ما بتخلص ومش بيخرجوا منها أبداً مهما مرتبهم زاد. طيب، لو الخوف والجشع دول محركات قوية قوي كده، نتعامل معاهم إزاي عشان ناخد قرارات مالية صح مبنية على تفكير وحسابات مش مجرد مشاعر؟ هل الحل إننا نكبتهم يعني؟ لا، هو الكتاب مش بيقول نكبتهم، بس بيقول لازم نعرفهم ونتعامل معاهم ونديرهم. والسلاح الأساسي هنا هو إيه؟ المعرفة والتعليم المالي المستمر. الأب الغني حسب الملخص كان بيصر إن الجهل المالي هو المشكلة الحقيقية، مش قلة الفلوس. التعليم المالي ده هو اللي بيديك الثقة عشان تواجه الخوف، وهو اللي بيديك الحكمة عشان تفرمل الجشع ده وتوجهه صح ناحية الاستثمار بدل الاستهلاك الزايد. وهنا لازم نوضح، التعليم المالي ده مش معناه شهادات جامعية في الاقتصاد مثلا، صح؟ ما هو الأب الفقير كان متعلم جدا أكاديميا ومع ذلك كان بيكافح ماليا. بالظبط كده. التعليم الأكاديمي مهم وليه قيمته طبعا، بس الكتاب بيركز على نوع تاني من التعليم المالي العملي. إنك تتعلم فعلا الفلوس بتشتغل إزاي، تتعلم أساسيات الاستثمار، سواء بقى بورصة، عقارات، مشاريع صغيرة. تتعلم مبادئ محاسبة بسيطة تخليك تقرأ أرقام، تتعلم عن الضرائب وإزاي تتعامل معاها بذكاء وقانوني، تتعلم مهارات زي التفاوض والبيع. الأب الغني كان بيعتبر السوق والحياة العملية هم مدرسته الكبيرة. وده بيوصلنا لمفهوم الذكاء المالي أو الفاينانشال اي كيو اللي الكتاب بيركز عليه، يعني مش مجرد معلومات نظرية، دي قدرة عملية. تمام. الذكاء المالي ده هو القدرة إنك تحل مشاكلك المالية، إنك تشوف الفرص اللي غيرك مش شايفها، إنك تحول مبلغ صغير لمبلغ أكبر عن طريق استثمار ذكي أو مشروع ناجح. وده بيشمل فهم 4 مجالات أساسية على الأقل زي ما الكتاب بيقول: المحاسبة عشان تفهم الأرقام، الاستثمار عشان تعرف إزاي الفلوس تكبر، فهم السوق يعني العرض والطلب، والقانون وبالذات قوانين الشركات والضرائب. تطوير الذكاء ده رحلة مستمرة طول العمر، مش شهادة بتاخدها وخلاص يعني. ده بيودينا لنقطة تانية لفتت نظري قوي وحسيتها عكس المنطق بتاع ناس كتير، فكرة إن الأغنياء أو اللي بيفكروا زي الأب الغني مش بيشتغلوا عشان المرتب أساساً. إزاي ده؟ هو في حد مش بيشتغل عشان المرتب؟ هي الفكرة هنا دقيقة شوية ومحتاجة توضيح. الأب الغني ما كانش ضد المرتب في حد ذاته، بس كان شايفه جزء صغير من الصورة الكبيرة، مش هو الهدف النهائي. النصيحة اللي كان بيقولها للشباب: اشتغلوا عشان تتعلموا، مش بس عشان تكسبوا فلوس.
يعني إيه الكلام ده؟ يعني ممكن تقبل شغلانة بمرتب أقل شوية لو الشغلانة دي هتديك خبرة نادرة أو مهارة أساسية أنت محتاجها قوي عشان تبني بيها أصل خاص بيك بعدين. يعني ممكن مثلا واحد يشتغل في شركة عقارات بمرتب مش كبير قوي، مش عشان المرتب نفسه، لكن عشان يفهم السوق ده كويس قوي ويقدر بعد كده يستثمر فيه لحسابه. بالظبط كده، مثال ممتاز. أو يشتغل في التسويق عشان يتعلم البيع صح، عشان يستخدم المهارة دي في مشروعه الخاص. النظرة هنا بتكون لقدام، طويلة الأمد. الوظيفة هنا ما بتكونش بس مصدر فلوس شهري، بتكون منصة بتاخد منها أصول غير ملموسة زي المعرفة، الخبرة، المهارات، حتى العلاقات. والأصول دي ممكن تكون قيمتها على المدى الطويل أعلى بكتير من فرق المرتب اللي سبته. دي نقل في التفكير من البحث عن أعلى مرتب دلوقتي للبحث عن أحسن فرصة للتعلم والنمو للمستقبل. تمام قوي. يبقى لو حبينا نلم الخيوط دي كلها، ايه الرسالة الأساسية اللي الملخص ده بيوصلها للشخص العادي اللي بيسمعنا دلوقتي وبيحاول يرتب دماغه مالياً؟ أعتقد إن الرسالة المحورية هي دعوة واضحة وصريحة جدا لتغيير العقلية أولاً، وقبل أي حاجة تانية لازم ننتقل من برمجة الأمان الوظيفي والخوف من أي مخاطرة والاستهلاك عشان نرضي رغبات لحظية لعقلية بناء الأصول اللي بتجيب دخل، عقلية التعلم المالي اللي ما بيقفش، عقلية إن الفلوس دي خادم مش سيد. الملخص بيأكد إن الغنى مش حظ ولا وراثة بس، لأ، هو نتيجة مباشرة لطريقة تفكير وقرارات مالية واعية ومختلفة عن المعتاد. يعني لازم الأول نغير اللي جوه دماغنا، طريقة فهمنا للفلوس نفسها، وبعدين ده هيبان في قراراتنا وتصرفاتنا؟ تماماً. ابدأ بتعليم نفسك مالياً، اقرأ كتب، تابع ناس موثوقة بتتكلم في الموضوع ده، افهم الفرق العملي بين الأصل والخصم في حياتك أنت. ابدأ حلل مصاريفك وشوف فلوسك بتروح فين بالظبط. هل بتروح في شراء أصول حتى لو بسيطة زي كتاب مفيد أو كورس هيزود مهارتك، ولا بتروح في خصوم واستهلاك وخلاص؟ الوعي هو أول خطوة دايماً. يبقى كده ملخص الأب الغني والأب الفقير بيورينا إن القصة كلها بتلف حوالين تغيير النظرة والمنظور. لازم نتحرك من منطقة الأمان والراحة بتاعة الموظف اللي مستني المرتب لمنطقة التحدي والتفكير بتاعة المستثمر أو صاحب المشروع. لازم نبدأ نفرق بوعي بين الحاجات اللي بتزود ثروتنا والحاجات اللي بتاكلها، وفوق كل ده نلتزم برحلة تعلم مالي مستمرة ما بتنتهيش. وهي فعلا دعوة إننا نعيد تفكير في تعريفنا للنجاح والأمان. هل الأمان بجد في وظيفة ممكن تروح بقرار واحد، ولا في إنك تبني محفظة أصول متنوعة بتجيب لك داخل حتى لو لا قدر الله خسرت الوظيفة دي؟ الكتاب بيطرح الأسئلة الصعبة دي وبيقدم إجابات ممكن تكون صادمة شوية للبعض، بس هي بالتأكيد بتفتح عين الواحد على طريق مختلف لتحقيق الاستقلال المالي. وفي نهاية كلامنا النهاردة كالعادة بنحب نسيب سؤال للمستمعين نفكر فيه كلنا، بعيداً عن أحلام الاستثمارات الكبيرة اللي ممكن تبان بعيدة دلوقتي. لو كل واحد فينا قرر يطبق مبدأ شراء الأصول وتجنب الخصوم بأبسط شكل ممكن في حياته اليومية، إيه ممكن تكون أول خطوة عملية مهما كانت صغيرة يقدر ياخدها الأسبوع ده؟ مش لازم تكون حاجة ضخمة، مجرد تغير بسيط في قرار شراء أو تخصيص مبلغ صغير قوي لبداية بناء أصل ما. فكروا فيها، والإجابات دي ممكن تكون بداية تغيير كبير فعلاً.